قال بسم العظا وين شيخان وجبر مرحبا، بسم العظا وين شيخان وجبر مرحبا، ترحيبة ما ينصك الباب من دونها، هبت هبوب الشمال وقبلتها الصبا، تعينا وفعلها يا اللي تعرفونها، دام البقال النشام طيبين النبا، قبيلة كل مدحه يستحقونها، ان كان ما جاتك الدنيا على ما تبا، هذه ردة النصيب اللي يقولونها، حظي وانا اخوك طيب والعدو يهبى، تجي على الكيف ولا نكحل عيونها، ما باقي الا يجيب العلم هدهد سبا، غصبا على القوم صحيها ومجنونها، العام شفنا على الضيحة قرون الضبا، واليوم ما ادري من اللي كسر قرونها، القوم صاروا يا ابن عياد كثر الدبا، يبغون يحصونا وشلون يحصونا، واليوم شفتوا على الضيحة سيوف وشبا، بيدين قوما على الطاغي يسلونها، يا اللي تقولون ما به طب فيها طببا، ما باقي الا لفع نقلع سنونها، اهل البنادق ما عاد تحطها في الخبا، لو ان شيل البنادق يحفي امتونها، اترك علاج البرص واترك علاج الوبا، ايامك التالية صحتك وشلونا، اهل البنادق ليا جا من طرفكم نبا، تحطها في ظهور القوم وبطونها، ماني بمرضان وانا حول مسجد قبا، أطارق بالعدا ووسع طعونها، هالمقبرة ما ترجع والقبور شهبا، لكنهم عيا والأموات يملونها.